إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه، واعلموا أنكم ملاقوه لا محالة، وواقفون بين يديه ومحاسبون، فأيقنوا بذلك حق اليقين، وإياكم والغفلة عن ذلك. قال تعالى: واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم أحد إلا سيكلمه ربه، ليس بينه وبينه ترجمان، وينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمرة. يا له من حديث عظيم، ويا لها من موعظة بليغة، توجل منها القلوب وتقشعر منها الجلود، وتذكر المؤمن بأنه لا مفر من الله إلا إلى الله، وتذكره بأنه ما من أحد كائن من كان إلا وسيقف بين يدي الله، وتذكره بالمستقبل الحقيقي الذي يجب أن يؤمن. فإن أكثر الناس إذا تكلموا عن تأمين المستقبل لا يذكرون إلا الدنيا الفانية وما يتعلق بها. تذكر المؤمن بأن الله الذي خلقه وأوجده من العدم وكلفه بعبادته سيكلمه مباشرة بلا واسطة. وفي هذا إثبات صفة الكلام لله عز وجل على الوجه اللائق بجلال الله وعظمته، من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل ولا تشبيه. فحينها ينظر عن يمينه فلا يرى أمواله ولا أولاده، ولا حسبه ولا نسبه، ولا منصبه ولا قوته، ولا فصاحته ولا شهادته، ولا من كان يدعوهم من دون الله، لأن ذلك كله لا يقرب عند الله زلفى. فعند ذلك يوقن بأنه خلق فقط لعبادة الله وحده لا شريك له، خلق للإيمان بالله ورسوله وفعل أوامره واجتناب نواهيه، خلق للاستعداد قبل الموت لما بعد الموت. ولذلك قال: فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم من عمله، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا ما قدم. هذا هو المستقبل الذي ينتظرنا، والذي لا نستطيع أن نهرب منه. فاحرص عندما تقف في هذا المقام وتلتفت عن يمينك وعن شمالك أن ترى ما يسرك. ثم قال في الحديث: وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، أي إذا نظر أمامه لا يرى إلا النار. أتدرون لماذا؟ لأن الجنة لا توصل إلا بعد تجاوز النار، وتجاوز النار لا يحصل بعد رحمة الله إلا بالتقوى. فإن الله الذي لا يبدل القول لديه حكم على أنه لا بد من المرور على الصراط الممدود على متن جهنم. قال تعالى: وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. أي أنه ما من أحد من الخلائق برهم وفاجرهم ومؤمنهم وكافرهم إلا سيمر على الصراط أمرا محتوما لا بد من وقوعه لا محالة، ولا نجاة بعد رحمة الله إلا لمن بذل أسباب الفوز برحمته، وجعل بينه وبين عذاب الله
فاتقوا النار ولو بشق تمرة. وليس المراد هو الاكتفاء بشق التمرة، وإنما المراد هو بذل ما في وسعكم من أجل النجاة من النار، وألا تحقروا من الأعمال شيئا ولو كان يسيرا، فإن الذي يخشى الغرق يتشبث بأي شيء قريب منه ولو كان قشة أو عودا صغيرا، ولا يعني ذلك أنه يكتفي بهذا العود مع وجود سفينة أو قارب صغير، فإنه يستحيل أن يترك القارب ويكتفي بالقشة. وهكذا أنت أيها الإنسان لا يجوز لك أن تترك ما أوجب الله عليك وتكتفي بالصدقة من اليسير، وإنما المراد هو الاجتهاد وبذل الوسع في كل ما يقرب إلى الله، حتى لو لم تجد إلا الشيء اليسير فإنه ينفعك عند الله الذي يغفر السيئات ويقبل القليل من الحسنات. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، إن الغفلة عن لقاء الله وعن الموت وما بعده، والتي استولت على قلوب كثير منا، هي التي تعيق العبد عن السير إلى الله، وهي السبب من التفريط والوقوع في المعاصي. ألا ترون أن الله تعالى ربط ذلك بتذكر لقاء الله وتذكر اليوم الآخر؟ فقد بين الله تعالى أنه لا يحافظ على الصلاة إلا من تذكر لقاء الله. قال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. فكل من ثقلت عليه الصلاة فليعلم أنه في غفلة عن لقاء الله. وقال تعالى في شأن التمسك بهدي النبي صلى الله عليه وسلم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فكل من قصر في التمسك بالسنة فليعلم أنه في غفلة عن لقاء الله. وقال صلى الله عليه وسلم في شأن حفظ اللسان: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. فكل من تكلم فيما يسر الله فليعلم أنه في غفلة من لقاء الله، مما يدل على أن العبد يستحيل أن يقبل على الله كما ينبغي وينكف عن معصية الله إلا إذا تذكر عظمة الله ولقاءه والوقوف بين يديه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالإسلام القائمين، واحفظنا بالإسلام القائلين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشغلنا أعداء ولا حاسدين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين حكاما ومحكومين. اللهم أرهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه، وول عليهم خيارهم، واجعل ولايتهم في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الكتاب والسنة،
واجعلهم يدا واحدة على من سواهم، ولا تجعل لعدوهم منة عليهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، ونجهم من الظلمات إلى النور، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم احفظ بلادنا من كيد الكائدين وعدوان المعتدين. اللهم اصلح اهلها حكاما ومحكومين يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات.